السلام عليكم اعزائي التلاميذ، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. في سلسله لي دوفوار اللي دابا الفتره ديال الامتحانات غنديروا واحد اكزامبل دان دوفوار بالنسبه للجيومتري. عندنا بروميير اكزرسيس: soit D une droite dans le plan A et B, deux points tels que A non appartient à D et B appartient à D. Construire la figure. Construire delta 1, la droite qui passe par B est perpendiculaire à D. Tracer delta 2, la droite parallèle à D et passant par A. Delta 2 coupe delta 1 en P. Placer le point P. Construire H, le projeté orthogonal de point P sur la droite AB. Complété par perpendiculaire, parallèle, partien, non partien. Placer le point M tel que M appartient à D et que les points P, H, M sont alignés. Construire I pour que H soit le milieu de segment BI. هذا هو التمرين بسيط في الإنشاءات الهندسية. يعني غنمشيو مرحلة مرحلة سامبل. غادي نرسمو أول حاجة. قال لك D une droite dans le plan مستقيم. غترسمو واحد لا droite كما بغات تكون. غنديرو مثلا D مستقيم، غنسميوه D. Après عندنا A et B, deux points tels que A non appartient à D et B appartient à D. يعني سامبل غترسمو نقطة B كتنتمي للمستقيم والنقطة A لا تنتمي. ديروا فين ما عجبكم. النقطة A ما كتنتميش للمستقيم والنقطة B كتنتمي للمستقيم. من بعد عندنا construire la figure. Construire delta 1, la droite que passe par B est perpendiculaire à D. غنرسمو واحد المستقيم سميتو delta 1 passe par B، يعني غيدوز لينا من B و perpendiculaire à D وعمودي على D. إذا غنحتاجو لكار، غنديرو التعامد سامبل. غديرو بحال بالنسبة للتعامد كتشدو المثلث، غديرو يكون عمودي وغيدوز لينا من نقطة B. يعني غنرسمو مستقيم delta 1 delta 1 passe par B et perpendiculaire à D. Deuxième question. Tracer delta 2, la droite parallèle à D et passe par A. Delta 2 coupe delta 1 en P. رسمو مستقيم تيمر من A وموازي ل D. تيمر من A وموازي ل D. بون عندنا D دلتا 1 متعامدين. إذا غنرسمو واحد المستقيم متوازي ل D. خصو يكون لا متوازي ل D، إذا غادي يكون عمودي على الدلتا 1. يعني غنشدو في الدلتا 1 غنديرو التعامد بحال هكا ونمشيو. خصو يدوز لينا من A. التعامد هنا مع حيت مستقيمان إذا كانوا عموديين على نفس المستقيم فإنهما تيكونوا متوازيين. يعني هنا هذا سميتو دلتا 2 دلتا 2 و D اون باراليل. دلتا 2 كوب دلتا 1 اون بي، يعني هاد النقطة اللي كيتقاطعوا فيها دلتا 2 دلتا 1 سميتها بي. عندنا من بعد place le point P درناها. construire H, le projeté orthogonal de point P sur la droite AB. يعني غادي نرسمو H هي المسقط العمودي للنقطة P على المستقيم AB. المسقط العمودي للنقطة P على المستقيم AB. يعني غنرسمو أولا المستقيم AB. أول مستقيم AB وهذا. من بعد المسقط العمودي للنقطة P على هذا المستقيم نفس الشيء. ناخذ المثلث
سنديرو 9 عمود، مسقط العمودي، نديرو الاسقاط ديال النقطه بي على المستقيم ا بي، يعني هذه هي اش، المسقط العمودي النقطه بي على المستقيم ا بي. Après, là, construire H, le projet, compléter par parallèle, perpendiculaire, et appartient ou non appartient. Cinquième question. Bon, les questions كلهم رسم. السؤال الخامس عندنا H مع AB، دلتا 1 دلتا 2، D et AP، BH و PH. بون نعمرو. عندنا H بالنسبة لأبي، يعني حنا غنديرو H هي كتنتمي للمستقيم أبي، يعني أبارتيان. دلتا 1 لي دو دغوات، ملي كيكونوا دو دغوات كيكون يا باراليل يا بيربونديكولار. الدلتا 1 الدلتا 2، ها هي الدلتا 2 ها هي الدلتا 1، هادو بجوجهم بيربونديكولار لان عندنا هادو متوازيين وهذاك عمودي على هذاك، اذا حتى هادو متعامدين. عندنا دي اي ا بي، ها هو دي ها هو ا بي. ابي هو المستقيم دلتا 2، ابي هو المستقيم دلتا 2، اذا دي و دلتا 2 متوازيين، اذا حتى دي و ابي متوازيين، يعني دي و ابي باراليل. عندنا بي اش اي بي اش، بي اش اي بي اش هما بيربونديكولار. سؤال اخر. place le point M tel que M appartient à D et que les points P, H, M sont alignés. أنا غندير واحد النقطة M في المستقيم D، غتكون على المستقيم D، يعني هاد M واش غتكون هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا، المهم على المستقيم D كامل غتكون لنا واحد النقطة M، ولكن عطاونا واحد الشرط P H et M sont alignés. يعني ملي كيحدوا لك سميتو راه ساهل، غتشدوا المسطره بحال هكا، يعني خصهم شنو هي لي بوين اليني. بوين اليني اون ميم كاين ابارتيان اون ميم دروات، كيكونوا كينتميو لنفس المستقيم، يعني بي و اش و ام، يعني رسمنا هذا المستقيم يجيو في نفس المستقيم، يعني ام غتكون هنايا، يعني هذه هي ام، يعني ميم دروات. هاهي شفتوا غترسموا هكا، اما ترسموا مستقيم نقطه التقاطع ديالو ولا ديروا غير بالمسطره هكا علموا، يعني البوين ام غتكون هنايا. Après, construire I pour que H soit le milieu de segment BI. Construire I pour que H soit le milieu de segment BI. يعني غادي نرسموا واحد النقطة I بحيث H هي منتصف القطعة B، منتصف القطعة BI، يعني هاد المسافة من هنا لهنا غتكون من هنا لهنا. ممكن تعبروها بالمسطره، ممكن تستعملوا البركار، كتجي اسهل. نرسموا ناخذوا المسافه بحال هكا، غناخذوا العبار هادي، هاد المسافه هادي هانتوما خصها تجي من هنايا، هاد المسافه هادي هي هادي، هاد العبار هذا هو هذا، يعني هذه هي البوين I tel que H le milieu de BI. هاد السيغمون هادي H هو لو ميليو. بون غنديرو علامة ديال التقايس لأن H الميليو غيكون هاد المسافة هادي هي هادي هي النقطة I. بون هذا هو التمرين ديال الهندسه، يعني في غير الانشاءات الهندسيه غتحاولوا تتبعوا الحاجه مرحله بمرحله، تبعوا الشكل مرحله بمرحله، راه بسيط باش ترسموه وباش تخرجوا التمرين، يعني شي حاجه
بسيطه بزاف. هاد الباراليل بيربونديكولير ابارتيان نو ابارتيان اليني، هاد لي مو سامبل غير تعرفهم اول مره يجيكم سامبل ترسموا التمرين، ترسموا الشكل باردون. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا التمرين، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم، واللي عجبو المحتوى القناه ابونا معايا وفعل الجرس باش يوصلوا اي جديد، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح. شكرا لكم.